باغي دير مشروع وما عارفش منين تبدا. انا جبت لكم واحد المشروع ديال هاد حدث افريقيا اللي غادي يكون في المغرب، وهذا المشروع راه هو ساهل، ما يحتاجش لواحد راس المال كبير، فقط غير من الدار ديالك تقدر تدخل مبالغ كبيرة في هاد حدث كاس افريقيا، وتقدر ديرو مدخول اضافي من بعد العمل ديالك. وبزاف ديال الناس ما بقاش تيقدهم ال salaire ديالهم في هاد الاعوام الاخيرة بسبب ارتفاع الاسعار المعيشية، ولا كلشي ما تيقدوش ال salaire ديالو حتى الربع ديال الشهر. اليوم نشارك معكم واحد المشروع ساهل وبسيط، هو مشروع ديال النوكا ديال الكركاع. راه هي سهلة، غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافد، وشارك الفيديو مع الناس باش تعود الفائدة للجميع، وراك غادي تاخذ واحد الاجر كبير مع الله. بزاف ديال الناس تيمروا بواحد الظروف صعيبة. من بعد ما ندخلوا الطريقة ديال تصواب النوكا، بغيتكم كاملين تدعيو لخوتنا بالرحمة اللي ماتوا في الفيضانات اسفي، ونتمناو الصبر للعائلات ديالهم. غير ما تنساوناش ديروا واحد متابعه للفيديو وشي like وشي commentaire فيه ترحما على خوتنا. يلا نخليكم مع الطريقة ديال التصواب. كما كتشوفوا هنا كنحتاجوا 500 غرام ديال الكركاع كما كتشوفوا، وهنا تنحتاجوا كاس، غير كاس ديال السنيده فقط. هنا هاد الكاس الاخر تالي الفيديو غنقول لكم علاش غادي نحتاجو. هنا جوج كيسان درت هنا ديال السنيده باش نصوب العسل ديالي، وكاس ديال الماء. هنا 8 كيلو ولا بغيتي تصوبوا جوج كيسان ديال السنيده وكاس ديال الماء. انا غنصوب غير نص كيلو 500 غرام، غتحتاجوا غير كاس ديال السنيده ونص كاس ديال الماء وشوية ديال الحامض. كما كتشوفوا هنا غنجيب شي طاوه باش نصوب العسل ديالي. بزاف ديال الناس تيقولوا لي خصك الكليكوز باش تصوب العسل، اولا راه كدير الماء بزاف. هذاك هو العبار د الماء الا بغيتي تصوب النوكا. انا ما غنصوبش crème chocolat، هنا كنصوب العسل ديال النوكا باش كتجي شوية ما كتجي قاصحة، ما كتجي هذا، باش كتساعدني باش كتعطيني النوكا ديالي تكون هشيشه شوية. كما كتشوفوا انا خويت جوج كيسان ديال السنيده وكاس ديال الماء، وغنعصر شوية ديال الحامض. ضروري الحامض هنا باش ما كطوبليش النوكا ديالي. هنا كندير غير شوية ديال الحامض وكندير حتى القشور ديالهم باش كنعرف العسل راه طابت، وكتعطيني واحد المذاق زوين في العسل ملي كندير الحامض هنا. وضروري الحامض ولا كدير السنيده الحامضه. كما كتشوفوا هنا راني درتها فوق البوطه، والبوطه كتكون شوية مهيله. كما كتشوفوا هنا جبت عاوتاني الكركاع ديالي هنايا كنديرو في شي طاوه، كنبقى نحرك باش كيتحمر لي الكركاع ديالي. وهنا كنشوف العسل هنا واش طابت ولا مازال. كما كتشوفوا هنايا ها نتوما هنا العسل ديالي كنقلبها، ضروري كنجيب شي طبيصه فيها الماء وكنقلب العسل ديالي واش راه طلعت ولا لا. هذا راه الفيديو الثالث ديالي ديال المشاريع، وحاولوا تبارطاجيوه. راه بقات يلاه 4 ايام بالكاس افريقيا. هذا المشروع راه ساهل، ماشي شي حاجة صعيبة الاخوان، وحاولوا تشاركوا مع الناس باش يستافدوا. هنا كما كتشوفوا هنايا كنشوف العسل ديالي هنا راه طابت، نقلبوها غنديروها في الماء. هنا خصني نشوفوا واش كتجمع بيدي ولا لا. ضروري ديما تجيب شي طبيصه فيهم ميها وكتقلب العسل ديالك واش طلعت ولا لا. كما كتشوفوا هاد العسل طلعت اللهم بارك، هي كتجمع في يدي كما كتشوفوا. ها انتم كتعلق اللهم بارك. خص العسل ديالك ديما تكون كتعلق باش كتجمع لك النوكا، باش كتعطيك حتى النوكا هشيشه وكتعطيها في واحد المذاق زوين. كما كتشوفوا هي تجمعات. هنايا كنجيبوا نص كيلو ديالنا من بعد ما حمرناه. كما كتشوفوا كنجيبوا العسل تكون باقا سخونة، وتا الكركاع ديالنا يكون باقي سخون. هاد الطريقة سهلة ماشي شي حاجة صعيبة، غير تبع الفيديو من الاول حتى الاخر. هنا تنخوي شوية ديال العسل ونحرك عاوتاني باش ما تغلبنيش. ديما تندير غير بشوية بشوية، وخدموا حتى نتوما غير بالقياس. وديما التجربة الاولى كتخدم غير بشوية، كدير ثمن 500 غرام او 600 غرام وكتحاول تطبق الطريقة. راه الطريقة سهلة. كما كتشوفوا هنا كنخلط مزيان، ضروري خصني نخلط الكركاع ديالنا باش كينسجم مع العسل اللهم بارك. كما كتشوفوا هنايا كنضيف شوية ديال العسل وكنخلط عاوتاني كذلك نفس الطريقة. راه كنوريكم الطريقة بالديتاي الاخوان باش تجيكم سهلة، ما تجيش شي حاجة صعيبة. وحاولت نقصر لكم الفيديو راه فيه شي ساعة د المكانة، وحاولت نختصر لكم كما كتشوفوا هنا. هنا تنخلط غير بشوية عليا، كنحاول باش الكركاع كينسجم مع العسل ديالنا. ها انتم كما كتشوفوا هنا كنخلطوا. بالنسبة للاخوان هاد القناة راه قناة مختصة بافكار مشاريع الاخوان، ماشي ديال الطبخ الاخوان. كما كتشوفوا هنا راه كنقدموا للناس افكار مشاريع اللي يقدروا يدخلوا بهم واحد القوت اليومي ديالهم. كما كتشوفوا هنايا. هنا ضفت غير شوية د العسل عاوتاني زدتو كنخلط كما كتشوفوا في الفيديو. هنا داك العسل اللي بقى لي غنولي نصوب به كاوكاو، كنصوب نص كيلو 500 غرام عاوتاني ديال الكاوكاو اللهم بارك، باش نخدم بها ان شاء الله باذن الله. هنا كنخلط غير بشوية عليا باش كينسجم الكاوكاو. هنا من بعد ما خلطنا غنجيبو شي طبسيل باش نضيفو فيه النوكه ديالنا ديال العسل اللهم بارك، وضروري خصنا شي ميكا باش ما تلصقناش النوكه ديالنا كما كتشوفوا. هنا جبت ميكا بهذا وغنحاول نحطها، هي ميكا يا كاغيط، كنديرو من تحت الطبسي باش ما كتلصقناش الحلوة ديالنا ديال النوكه ديال الكركاع اللهم بارك. هنا كنحاول نديرها مع الجناب، وهنا غنجيب النوكه ديالي وغنخويها في الطبسي. راه الطريقة سهلة الاخوان كما كتشوفوا. هنا انا نخوي غير بشوية. هنا راه كاوكا، عفوا الكركاع ديالنا باقي سخون. هنا كنخوي على خاطري. هنايا ملي كيكون الكركاع سخون والعسل سخونة راه كتجيني ساهله، ما كتجينيش صعيبة. الا درت الكركاع بارد ودرت العسل سخونة هنا دغيا غتبرد ليا النوكه ودغيا غتلاخر لي، دغيا غتبرد. الا بردت ما غتساعدنيش في الخدمة كما كتشوفوا. هنا راه باقا معسله اللهم بارك، هنا غتساعدني في الخدمة. هنا كما كتشوفوا قصها بيدي جاتني سخونة، ونصح الاخوة ما تقيسوهاش بيديكم راه كتكون سخونة طايبه اللهم بارك. انا راه ديما تنخدمها وراه جاتني سخونة كما كتشوفوا. ديما تنخدم هاد النوكه كما كتشوفوا هنايا. هنا تنجيب شي حاجة باش كنخدم بها، ضروري نبريسي او لا هذا شي خشبه او لا شي هذا او لا شي موس كنحاول نبرك بها، ولا شي معلقه كنبقى نبريسي بها. هنا كما كتشوفوا هنا انا كنبريسي هنايا، ضروري شي حاجة تبريسيو بها، عندك تمشيو تقيسوها بيديكم باش ما تحرقكمش. هنا كما كتشوفوا هنا كنبرك عليها مزيان باش كتدخل مع الجناب، باش كيدخل الكركاع ما بيناتهم، باش كينسى هذا، باش كيعطي واحد الجمالية زوينة اللهم بارك. وهنا كما كتشوفوا كنحاول نبريسي مزيان، راه الطريقة سهلة ماشي شي حاجة صعيبة الاخوان. انا نحط لكم الرابط ديال الفيديو الاول الاخوان ديال كاوكاو، الطريقة ديال تصواب كاوكاو راه بحالو بحال ديال كركاع، راه ساهل ماشي شي حاجة صعيبة، وتبارك الله راه كطلع واعرة الاخوان وساهله كما كتشوفوا. هنا كنحاول نسد دوك الجنيبات ما يبقاوش هذاك الفراغات، نحاول نبريسي عليه باش ما يبقاش يبقى طالع، ما تجيش وحده طالعه وحده هابطة، باش كيجي واحد الجمالية زوينة الاخوان كما كتشوفوا هنايا. هنا راه قصرت لكم فيديو باش ما يجيش طويل عليكم كما كتشوفوا. هنا تنجيب شي خشبه ضروري كنبرك بها مزيان هنايا كما كتشوفوا. هنا كنبريسي حتى في التقطاع كتساعدني، الا ما درتش هكا ما كتساعدنيش في التقطاع، باش كتجي ساهله في التقطاع هنايا. ونقطع هاد الميكا باش ما تبقاش معذباني هنايا، باش نخدم لها على الجنيبات، باش كيجيو الجنيبات مربعين، باش كنجي نقطعها ما نبقاش نضيع الطريفات الجناب. هنا هاد المشروع راه ساهل الاخوان اللي بغى يخدم عليه، وراه كيخلي المبلغ كبير الاخوان. هنا راه شحال استعملت انا؟ نص كيلو ديال الكركاع ب10 دراهم، نقول شي 240 هنايا، وكاس ديال السنيده. هنا شي 12 درهم الاخوان اللي كيطيح لك مشروع ب 12 درهم، كيخلي لك الخير والبركة، يخلي لك هنا الطريف الا بعتي غير 2 دراهم راه يخلي لك الخير والبركة. هنا الا بعتي راه تعطيك شي 50 حبه تقريبا، راه تخلي لك شي 100 درهم ديال الربح، ما كاملاش شي 90 درهم ربح اللهم بارك في 12 درهم كما كتشوفوا الاخوان. هنا كنحاول نبريسيها مزيان باش كتدخل النوكه بيناتهم. ها كما كتشوفوا راه الطريقة سهلة الاخوان. هنا هي وجدت النوكه ديالنا اللهم بارك. هنا ضروري نخلوها شي ساعة د المكانة باش كتبرد، باش كتقصح شوية، وعاد نجيو نقطعوها. هنا من بعد ما دازت ساعة د المكانة الاخوان ديالنا كما كتشوفوا، هنا غنجبدوا النوكه ديالنا، نجيب شي حاجة ضروري باش نجبدها مع الطبسي كتكون لاصقه الميكا كما كتشوفوا. هنا من بعد ما كنجبدوها كنحيدو داك الطريفات ديال الميكا اللي لاصقين تماكين. تبارك الله طلعت زوينة اللهم بارك كما كتشوفوا. هنا نجيبو شي حاجة باش نشدو بها العبار كما كتشوفوا. هنايا شدو العبار ديالنا باش كنقطعوها طريفات باش نخدمو بها ان شاء الله باذن الله، ودعيونا بالتيسير الاخوان. هنا تنجيب شي حاجة باش كنشد بها العبار كما كتشوفوا. هنا تنشد العبار باش كنطراسي هنايا، وعاد كنقطعوها بالموس باش كتقطعها متساوية كما كتشوفوا. هنا كنطراسيو، عاد كنجيبو شي موس اولا شي حاجة كبيرة كنقطعو بها الطروفه كما كتشوفوا. هنا ها هما طراسيتهم. هنايا نجيبو الموس ونقطعوها طريفات. هنا عطاتني 4 ديال الطروفه هنا كما كتشوفوا، عطاتني 4 طريفات. اللهم بارك، راه تخلي لك الخير والبركة كما كتشوف. هنا 12 درهم راه تقدر تخلي لك 90 درهم 80 درهم ربح الا بعتيها 2 دراهم الطريف. اللهم بارك. وهذه راه ديال الكركاع الاخوان، راه مقبولة في السوق، راه كلشي كيبغي ياكل نوكات الكركاع. اللهم بارك. هانتوما كما كتشوفوا الطريف ديالنا كيطلع متساوي وزويو، اللهم بارك، وكتبان هشيشه. ها هو الطريف الثاني تا هو، اللهم بارك. هنا خصك تقطعهم متساويين الاخوان باش كتبيعهم، باش ماشي يجي واحد طالع وواحد هابط كما كتشوفوا. الطريف الثالث، هذا الطريف الرابع ديالنا، اللهم بارك، كلهم متساويين. هنا غنقطعهم طريفات صغارين. نجيب طريف، راه الطريقة سهلة ماشي شي حاجة صعيبة، اللهم بارك. انا كنشرح لكم الاخوان بال détail، اللهم بارك. هنا نقطع الطريف ونشوفوها، تشوفوا معنا النوكه ديالنا كي طلعت الاخوان، ودعونا بالتيسير الاخوان وبرحمه الوالدين، الله يجازيكم بخير. هنا هانتوما كما كتشوفوا هاد الطريف ديالنا، اللهم بارك، كيتفرتل كما كتشوفوا وجاي هشيش، اللهم بارك، ما شهيتها فيكم. انا غنقطع طريفات الاخوان. كما كتشوفوا الخوت ها هو تهرس لي طريف هنا، ها انتم والله باش تبان هشيشه الخوت ومقرمشه. هنا اللهم بارك، ها ما قطعت هاد الطريفات هادو باش ما يجيكمش الفيديو طويل، حاولت نقصروا لكم باش ما يجيش طويل. هنايا هنا غنقطعهاش، ما نقطعهاش كاملة، تنكملها كما كتشوفوا. هنا ها انتم شوفوا، اللهم بارك، كي طلعت زوينة. هما الطريفات ديالنا الخوت قطعناهم كيطلعوا متساويين كما كتشوفوا، الطريفات بحال الاخوان، اللهم بارك. وندعيو الناس كاملين بالتيسير، الله يسهل على اي واحد. ولا وصلتوا حتى لهنا بارطاجيو الفيديو الاخوان، وشي متابعه وشي like الاخوان الفيديو، وشي commentaire زوين باش نكملوا في هذا المحتوى. تشجيع منكم الاخوان والتوفيق للجميع الاخوان، والله يسهل على اي واحد اللي وصل حتى لهنا لهذا الفيديو. تحياتي للجميع الاخوان.